رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. الرحمن على العرش استوى. على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو. له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى. إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى.
فلما أتاها نودي يا موسى أتاها फिर से पढ़े फलम्मा إني أنا ربك فاخلع نعليك فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى فاستمع لما يوحى لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से एक एक हर्फ को वाज़ेह करके عصاया عصاया नहीं है عصاया जी عصاया अतवक्कउ फिर से पढ़ें قال
مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى فألقاها فإذا هي حية تسعى هي حية فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى اذهب दाल पर कलकला नहीं होगा ठीक है फिर से पढ़ें اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري
نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له फिर से पढ़ें وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين
ثم جئت على قدري يا موسى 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 سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.